راح تغير المكيف وبعد ما تقدر. ها؟ وين راحت؟ هيك وديته ورا. وديته ورا المكيف بعد شو يطلع؟ لا تطلع. تطلع. تبي ايش كبرها؟ تطلع من هذه. طبش بالسبلة شو يطلع؟ لا تطلع الا طلع السبلة. هسه تلقى جو سبلة. يموت واحد. والله. بس هيك ويا كل يديك قبل. هاي وين؟ ايه هذيك بالزاوية. هذيك وين بالزاوية؟ شوفها خلصون. هذيك راح تشرد، راح تشرد، راح تشرد. وين تشتغل؟ خل تطلع برا. لا عمي تطلع ترجع. كاظم فوقك مباشرة.